وين انا؟ Wow، وين كليوباترا؟ مو موجودة؟ يلا نقعد على الكرسي تبع العربية تاعتها. هاي قعدنا على العربية تاعتها، عيطوا عيطوا لهم يهزوني. يلا لا نتوهمون عليكم. وين الخدم يجي يهز العربية؟ مو موجودين. شايفين؟ هاي عربية كليوباترا اللي قعدنا عليها هلا. Wow، وهذا عرش كليوباترا. سامحيني يا كليوباترا، قعد على عرشك. احضروا لي الطعام، احضروا لي الطعام، احضروا لي ذاك الغلام. هذا الكرسي تبع كليوباترا قعدنا عليه. وين العربية تاعتها؟ تبارك الله، أجواء فرعونية فرعونية، تحسوا حالكم بمصر. شايفين؟ هذا التمثال عنده وجه القطة. ما بعرف شو بيرمز بالحضارات المصرية صراحة، اللي بيعرف يكتب لنا. يعني ليش يا أخي يحطوا وجه قطة وهيك؟ شو بيرمز ما بعرف. تبارك الله ما شاء الله. شايفين يا جماعة مدينة ورزازات مدينة كتير هادئة، ما بتسمع فيها الصوت. يعني إذا الكوبري بتوقع بتسمع الصوت فيها. مدينة فيها شمس، فيها هدوء، فيها تعاملة، فيها مساحات شاسعة، لهيك أغلب الناس ورخيصة. فتمثيل الفيلم بمدينة ورزازات أرخص ما تمثلوا بهوليود أمريكا ولا بمكان تاني. لهيك هي هوليود أمريكا عن جد، هوليود أفريقيا عن جد، من ناحية العاملة، الهدوء، رخيصة، مدينة حلوة، ناسها طيبين، ضيافين، الشمس عطول، أمان. هالمدينة بتستاهل كل خير. يلا نكمل جولتنا استديوهات مدينة ورزازات اللي هي هوليود أفريقيا، ومن استديو لاستديو نتعرف عليها. يلا معي. ضيعت الطريق. خلينا نشوف من هون يمكن نزور هذا. هذا هون يعني مثل دار قديمة بظن، شايفين؟ دخلنا مثل ضيعة من ضيعة قدام أيام زمان، جدي وجدكم، الضيعة البسيطة القديمة، شايفين؟ يا أهل هذه القرية أين أنتم؟ وينكم يا ناس يا عالم فيقوا؟ وينكم يا ناس يا عالم فيقوا؟ ما في حدا هون؟ وينكم؟ يا ناس يا عالم، افتح افتح، بدق ليك، وينك؟ فيقو فيقو، لك وينكم؟ شو انا هاي بمدينة بوحدي لهون؟ وين انا؟ وين انا يا جماعة؟ وين انا؟ وين الناس؟ تخيلوا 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 تفيقوا الصبح تمشوا هيك مثل الجدبان، مثل المهابيل، بمدينة فاضية ما في ولا حدا. شو رأيكم؟ تدقوا على الناس، تدقوا على الجيران، يا فاطمة يا خالد يا عمر يا خديجة يا ما بعرف شو، تمشوا تشوفوا هذا الباب تدقوا هيك، افتح افتح، وينكم؟ تخيلوا ما بتنهبلوا تكونوا بمدينة فاضية هيك لحالكم يا جماعة. شوف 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 شوف. صراحة مع ضغط الحياة مرات واحد بيشتهي يضل لحاله، بس يوم يومين بمل. والله مرات أنا بحب أهرب من البشر عن جد. شايفين مدينة كاملة يا جماعة، فوق تحت حيطان بيوت. واحد مرات بحب يهرب من الصداع والجو والجو. شوف مدينة كاملة ما شاء الله. هذا حوش كمان هون. أين أنتم أيها أهل القرية؟ أهل القرية منين؟ أين أنتم أيها أهل القرية؟ وين أهل القرية؟ شايفين البوب، الحارات الضيقة الصغيرة، النزلات، الطلعات، الشوارع. رجعنا طلعنا هون بقى هاي الساحة. وهذا السجن يا جماعة، هلأ داخلين السجن. شوفوا السجن كله مدهون بالأسود بيكون. هذا هو السجن، الله يبعدكم من الحبس. حاطين طاقة تهوية فوق. هون كانوا يربطوا ايدين المسجون لورا هيك، مربطين له ايديه هيك بالشجرة، وهيك نازل هيك، جوعان طعموني. شايفين؟ هذا هو السجن.